السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد مدة كبيرة بمقارب شهرين نعاود نرجعو على Tunisia Share.ninja، نرجعو على القناة متاعنا برشا حاجات جديدة كما تشوفوا هوني: بوكيمون épée، بوكيمون السيف، وعندنا بوكيمون الذرع ان شاء الله، Mortal Kombat، وعندنا لويجي لويجي لويجي، وعندنا زادا عندنا عندنا زلدا، وحتى اللعب الاخرين زادا اللي ما كملناهمش ان شاء الله مش نحاولوا نكملوهم. donc حلقتنا متاع اليوم مش تكون ان شاء الله بوكيمون السيف، وعندنا زادا بوكيمون الذرع. ان شاء الله باش نعملوا حلقة اسبوعيا ولا حلقتين اسبوعيا maximum، خاطر ما نجمش نعمل اكثر من حلقة ولا حلقتين اسبوعيا على بوكيمون épée، والا اسبوع باسبوع، اسبوع نقدو حلقتين على بوكيمون épée واسبوع حلقتين على بوكيمون الذرع، والا اسبوع حلقة بوكيمون السيف وحلقة بوكيمون الذرع، واحنا والوقت، خاطر باش نقدو معاها Mortal Kombat 11 وزلدا ويوشي ان شاء الله. donc نبدأ على بركة الله في الحلقة الأولى من بوكيمون السيف. عنا déjà خذيت double pack، يعني بوكيمون السيف مع البوكيمون l'épée خذيناهم الزوز double pack. À part ça زادا نقول اخر عندي خذيت des amiibo جدد ان شاء الله تنوريكم في فيديو ولا على انستغرام. كل شيء جديد تلقوه على انستغرام، وادخلوا انستغرام زياد عبد النبي تلقاو كل شيء بتصور. نبدأ على بركة الله، بسم الله. نلعبوا خاطر في زياد اورو عندنا ال compte، عندنا compte en ligne، مش حاجة en ligne ولا حاجة، donc نستغلوها بال abonnement نتاعنا. خسارة كالعادة ما ثماش اللغة العربية، ولو أنه في اللعبة بوكيمون ثم شخصيات رئيسية أسميها عربي، لكن ما ثماش لغة عربية، donc français. نختارو احنا سمر، donc هذا، ونختارو الاسم نتاعنا كالعادة زياد. الحلقة متاع اليوم ان شاء الله مش تكون حلقة متاع كيفاش نلعبو كيفاش ما نلعبوش، قالك ما تنجمش تبدل اللغة اثناء اللعب. Sauvegarder automatiquement تصير كالعادة على Tunisia Share.ninja، تلقاو كل ما هو جديد. Très cher public. Galar هي المنطقة الجديدة متاع البوكيمون باش نلعبوها ان شاء الله. ايه محلاه البوكيمون، جنة خالك. الانسان والبوكيمون يعيشوا مع بعضهم. بوكيمون زي ما قالك موجودين في كل مكان، في الجو، في البحر، في الشارع، في المدن. و les dresseurs هذوما اللي هما قاعدين يدربوا في البوكيمونات. Je suis شيروس، اسمه شيروس الشخص هذا. هاي توا باش يستقبلوا اكبر dresseur تاع الجلال. OK اسمه طارق، وعنده خو اسمه نبيل، حسب ما ريت حسب ما قريت خو اسمه نبيل. للاسف ما ثماش بوكيمون باللغة العربيه. نينتندو ديما عامله هكا. هاكا دراغافو ديناماكس، يعني ولي عملاق. خاصية جديدة في اللعبة هذه هو أن البوكيمونات تولي عملاقة. نبيل هذا مش هذا نبيل اللي جا توك نبيل. نبيل عنده بوكيمون تاع الخروف. هذه الماما متاعي انا. قال ما تنساش ال sac نتاعك. هاي اول contrôle لل manette في بوكيمون. ايوا شنو قمت؟ يمشي كل شيء. نلعب بال manette pro. اوه بوكيمون. كالعادة هذه ناخذ ال sac. هذه بيتي غرفتي. هاي يجري برشا، يعني سريعة ال manipulation نتاعو. هذه ال sac، sac de papa. بعد نجمو نبدلوها ال sac هذه، نعاود شوي سكر الجد. ABC Aventure, ouvrir le menu principal avec le bouton X كيما DS. Air Sauvegarde Tool. اوكي هذه sac فيها potion، coffre vide، objet de combat، هذوما الماكلة، l'objet، la PC، هذوما l'objet comme canne de pêche. هذه الكارت. احنا هوني وخارطة كبيرة برشا. Vitesse de texte, animation de combat avec style de combat à choix. حاجة باهية، ثم sauvegarder automatique ولا لا؟ هذيك تنجم تعاوننا. باهي، نمشيو توكا. منين نخرج؟ ها من نخرج. Allez rejoindre navire d'or. حلوة برشا. وين بوكيمون؟ C'est quoi ce sac؟ يتملك على sac، خلي ما عندكش واحدة ولا ما أكبر. Paddockstone ville فلاحية génération en génération. OK. La technologie, c'est un truc de dingue. Tu vas voir la baie, c'est ça؟ اه ما خليش نتعدى، automatiquement يرجعني هوني. من غير ما دقيت الباب دخلت. تجاوب معايا ام نبيل هذه. Traitement fragile. OK، خوه جاء. هذا من ال trophées اللي خداهم خونا بيه، اللي هو اسمه طارق. عندهم deuxième étage عكسنا احنا. هاكا اسمه طارق est vraiment un emploi du temps du ministre. مغروم بالشابوهات. تحفونها برشا الجرافيك نتاعها طيارة برشا، عجبني. هاك تو تحلت الثنية. Route 1. تو ما نجم ندخل المحتوى. Brunswick. Votre maître Tarak est de retour sur ces terres. محالة مغرور شوية، حسب لبس واحد مغرور شوية. Dracaufeu، Dracaufeu. Super fan de toi, Tarek. تعطي في النصايح كيفاش تكون dresseur نتاع بوكيمون. Navire. مش عرفني عليه. يحبهم Dracaufeu، التنين متاع ما تو باش نخلط عليهم. عم طول هزوني معاهم. Normalement تو باش يعطيني نختار البوكيمون نتاعي من ال trois بوكيمون الرئيسيين، باش نختار منهم بوكيمون باش يكمل معايا المشوار في اللعبة. كالعادة ما نعرفش est-ce que نختار، normalement نختار بوكيمون ناري انا. ايه ويستامبو فلامبينو الارميليان. حلوة برشا cinématique هذه. Donc بوكيمون ناري ومائي وترابي ولا نباتي؟ نباتي. Ok, revenez ici. نبداو نشوفو واحد بواحد. أنا غالبا انت يقتلون خاطر انا عنده، هو عنده موموتو. المليون est de type eau، هذا يديني مائي. Non. Type plante, allez, type نباتي. اللي calme فاسكو la forêt. اسمه ويستامبو. Non. نختار هو البوكيمون الناري، صراحة هو يعاوني برشا بعض في ال combat. فلامبينو type feu. نبداو نختاروا ان شاء الله شو يكون اختيار موفق. الاغلبية هم اختاروا فلامبينو. لا خليه فلامبينو اسمه. انا من النوع اللي ما نبدلش شوية، هاي من النوع اللي ما نبدلش الاسامي بتاع البوكيمونات. نبي اختار ويستامبو. Donc on va entraîner. نبيل عنده زوز بوكيمونات. يسقف. اختاروا طارق. دوك ما خد حتى بوكيمون وحده. وقت العشاء. حلو المنظر. مو غدوة اللوندوما. Flambino est déjà super fin, deuxième. تو ما بدينا في اللعبة الرسمية، هذا كل ديما الحلقة الأولى في البوكيمون تكون من النوع هذا، تكون حلقة متاع معلومات ومتاع تعرف على اللعبة وتعرف على الشخصيات. نعملو combat amical انا وياه. نبيل موموتو فلامبينو. حلوة التصويرة. هو عنده deux بوكيمون، انا عندي بوكيمون بركة. هو niveau 3 موموتو، وانا فلامبينو niveau 5. ايش عندنا؟ عندنا les Y info sur فلامبينو. نجم نعرف يعني موموتو. موموتو ما عنده شيء. OK هذا les attaques. عندي كان زوز كالعادة، destruction بال Y، charge du tout son poids. OK l'équipe مش تبدل، عندي واحدة برك déjà نلقاهم هوني في ال information من غير ما ننزلو على les Y نجمو نتبعوهم منا. le puissance 40 charge. ال sac عندي فيها كم potion كهو. وهذه هروب. نبدأ attaque على بركة الله. نبدأ بال charge. اي. واي Votre Pokémon a gagné des points d'expérience. ولا في ال niveau، طلع في ال niveau نتاعو، طلع niveau 6. ممتاز. وتعلمنا سلاح جديد، Flamèche. عنده Pokémon réserve اللي انا ما عنديش. باهي، l'attaque زدنا ال Flamèche، غنشوفو شنو تعمل. 40 كيما charge. OK، بما انه هو نباتي داخل، donc النبات ينفع فيهم، هو ساعة اسرع مني، ينفع فيهم كل شيء. OK، KO Flambino. Votre Pokémon a gagné des points d'expérience. يقطع السياد زعما. Oui، niveau 7 بسرعة. باهي، soigner les Pokémon. Les défis d'aller. Ils ont la Pokédex indisponible de dresseur car il permet. Ok. Il nous faut un Pokédex. Alors au laboratoire Pokémon. قديش مغرور طارق. هي كسر هذا الريك علوش موموتو. نمشي. Forêt du Sleepwood بال anglais، الغابة النايمة. Sorry، où est passé le Momoton؟ Rongomad. Rongomad. Way. Okay, soigner flamme. باهي ميني سايج فلامبينو شو اسمه ميني سايج. وي شنو الصوت هذا؟ أورونغورما. شنو الحس هذا؟ اوف بوكيمون اسطوري légendaire نتاع بوكيمون السيف، اما ناقص. وين السيف نتاعو؟ باش ننافسو impossible. فخر. هو البوكيمون الاسطوري هذا légendaire نتاع بوكيمون السيف، اما ما عادش ناقص برشا حاجات يشبه له كو. جانا طارق. هادي يفسر كيفاش وصلنا هوني. لقيناه موتو. Elle va bien, pas comme vous. Quand j'ai débarqué, était par terre, complètement KO. قالوا zone interdite هذه. نبيل طبعا يحكي له على الحكاية كيفاش لقينا un drôle Pokémon. Un drôle Pokémon قالوا تكلم تكلم شنو؟ قالوا impossible de toucher les attaques. طارق يخمم. Rejoins-moi quand tu auras prévu ta mère. Ok. نمشي نقول لأمي أنا باش نخرج. يعلمها. Ok. تعدى. لعبته برشا مرات هذا. okay ولا عندي كور، عندي 5 كور ولا. Okay قوي حلوف. شدت كيف تشد زعما 1 2 3 هكا 3 كيما بوكيمون جو. واه niveau 8 vive attaque. Vous donner son nom, non, bien sûr. Oui, je sais. شوف الريفاتاك قداش 40 كيف. كيما هذي، كيما هذي. ما عملتوش potion، ما عنديش فاش نعمل. Easy هكا. استنى صح، نرجع ال X. نسيت برشا حاجات. نمشيو ساعة لل sac. لحظة برك. Mini Sange. نستعمل كورة. واي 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 واي. Anti-paralytique. كل عنا من هذوك. هيا ان شاء الله تو وصلنا للنهاية نتاع الحلقة، ناخذ ال Pokédex ونكملوا حلقتنا هوني ان شاء الله. كما قلت لكم ان شاء الله حلقتين اسبوعيا، يا اما حلقتين كل اسبوع، حلقتين سيف وحلقتين الذرع في الاسبوع اللي بعد، وانا في الاسبوع نقدو حلقة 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 ان شاء الله. اهلا بوكيمونات. الحوارات هذه تقعد برشا، هي اللي تطول في الفيديو. فورتوتو قالك Pokémon plus survivre du monde. سونيا هي ال dresseur نتاعو. Sonia, je te présente Ziet. يا بوتيكي Montesparthe avec la carte et le GPS intégré. Pokédex. هاكا ولا عندنا Pokédex نجمو نشوفو بيه بوكيمونات اللي شديناهم واللي شفناهم. L'équipe bien sûr. زاد فيها بوكيمون Brush، حط لك حلوة برشا كيما Pokémon Go. ويستامبو فلامبينو، هذاك ما عندناش خاطر ما خديناش، هذا شديناه. هذا حتى كي ننزو عليه ما يعطينا حتى شيء عليه، بينما هذا يعطينا معلومات عليه. changer langue لابيت كذا. Pokédex حلو. 34 محل باش يزيد بعد كل ما نوصلوا بوكيمون ما اكبر. باهي شنو تزادت اخر؟ تزادت cadeau مستاهل، خلت ثما cadeau. Déjà promener un Pokémon avec la Pokéball plus، يعني نجمو بوكيمون نحطوه في ال Pokéball plus. هذه باش نجربها ان شاء الله تويكا مادام عندي بحذايا. باهي قالك نوصل un cadeau mystère. ثما cadeau المقالة تاخذو من الاول، وانا عندي كود زاد نتاع cadeau اخر هذاك نستعملو في حلقة اخرى. خلينا ناخد اهو ميوس. كالعادة ما نسمع اجوتي. هذه عندنا كود نسوي المرة الجاية. okay هذه استعملناها، لا عاد خلينا نرجع. okay انا فيها الكرة متاع ابو Cette Pokéball plus contient le bilan du promenade d'un autre joueur. Promenade dans cette Pokéball, c'est donné. Si vous emmenez un Pokémon en promenade dans cette Pokéball plus c'est donné, sera écrasé. Non, non. خليها خاطر فيها بوكيمون يدور. نو تاع المرة الجاية نستعملوها. هذه recevoir le bulletin des terres sauvages. Allez jeter un autre كيف نعرفهاش. En tout cas نشوفوها المرة الجاية ان شاء الله. اليوم كملنا الحلقة متاع اليوم، الحلقة الأولى déjà كنا شفناهم. l'équipe مش باش نقعد l'équipe هذا bien sûr، كل ما نشدو بوكيمون تزيدو ناخدو معاهم برشا. niveau 5 هذا اخترنا البوكيمون متاعنا فلامبينو. ان شاء الله في الحلقة الجاية نكملو ان شاء الله كما قلت لكم، ان شاء الله حلقة اسبوعيا، حلقتين اسبوعيا، يا اما حلقتين كل جمعة من وكان نجمت اكثر نقد اكثر. لو انا والوقت اللي عندي، انا الوقت اللي عندي كما تعرفوا، ان شاء الله عندنا برشا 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 جديد. عندنا زلدا وعندنا يوشي وعندنا مورتال كومبا، كمل عليهم بوكيمون الدرع وبوكيمون السيف، donc باش تولي برشا. وال connexion الانترنت عندنا انا ما كيديش التسجيل، اللي الصعيب هو رفعان المقطع الفيديو على اليوتيوب. يعني باش نرفع مقطع فيديو متاع 45 دقيقة لازم يقعد على الأقل ما بين 9 و10 سوايع على اليوتيوب. donc تو نخليكم ونقول لكم الى اللقاء، ان شاء الله نتقابلوا في حلقة جاية. نمشيو نعملو sauvegarder كالعادة. déjà لعبنا 46 minutes. نخليكم ونقول لكم الى اللقاء ان شاء الله. زورونا على الموقع تنشر.ja، على قناة اليوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. الى اللقاء.